كل مين بضل بيتدشى كتير، عنده تجشؤ كتير ومتضايق من حاله، شو بيعمل لنفسه؟ كيف بيعالج حاله؟ وكيف هي طرق العلاج؟ أول شي لتشجعوني وضلي عم بستمر معكم ورد عليكم على كل أسئلتكم، اعملوا لي لايك وفولو وشير، واللي في إشارة الزائد منه كابس عليها يكبس عليها مشان يعمل لي فولو. واي سؤال بدكم اياه قولوا لي، حطوا لي بالكومنت وانا بجاوبكم عليه. عم بتدشى معناتها هون المعده زعلانه، ما قادره تهضم، مش المأكولات، الاشخاص، الاقوال، الافعال، الاحداث، وعندنا هون مشكله بالصمام المعده. شو بنعمل؟ عندي بعلم السجق هو هون انا المعده تاعتي، بدي فتش على النقطة اللي عم توجعني، بدي ابرم برم يمين، ابرم برم يسار بالايدتين. كم مرة منعيدها؟ 5 مرات منعيدها. وفينا نعمل كمان ننزل من مسد النزول كرمال نهضم، نعمل من الراس دغري لبين الاصبعتين بنعملهم. وكمان بدنا نهضم هدول الاشخاص ونتقبلهم بحياتنا، هالمواقف هالاحداث. كيف نحن بالعيادة بنعالجهم؟ أكيد بنعالجهم بجلسات الإبر الصينية وجلسات الاستشفاء لعلمكم كيف تهضموهم وتتقبلوهم بحياتكم بسر فتقبلها ربها بقبول حسن. إن شاء الله بضلكم سالمين.